السلام عليكم الاخوان، الله يجعل البركة، الله يكبر بكم، الله يعطيكم الخير، خيرات ديال الله سبحانه وتعالى. ديما جمال الحمزاوي معكم. احنا عاوتاني في هذا الواد، واد ديال تنال تيتصواب، جاب الخير الحمد لله، اللهم بارك. الشتيوه كاينه، اللهم لك الحمد الاخوان. وجينا نوريكم شي شوية ديال الاجواء ديال الواد. اللهم يسر ولا تعسر، خير وسلام ان شاء الله، اللهم بارك. نعم ان شاء الله، وديما الحمد لله، ديما الخير كاين، خير كاين الاخوان ان شاء الله الرحمن الرحيمين. يصبات هاد الشتيوه الحمد لله. عاوتاني الحل غادي يكون على الجهد، وغيتهلا فيكم عاوتاني جمال ان شاء الله بحول الله الاخوان. العسل عاوتاني غادي يكون، والنحل غادي يخلف ان شاء الله، والطبيعة غادي تولي كما كانت. اللهم لك الحمد. طلبوا من الله خير وسلام، طلبوا من الله الصحة والسلامة للجميع. الله يخليكم صحتكم ووليداتكم ووالديكم وكاع اللي عزيز عليكم وخوتكم. دعيو معنا كما كندعيو معكم الاخوان، الله يجعل ربي يدير لي فيها الخير. طلبوا من الله خير وسلام. ومن هذا المنبر اللي مريض مسكين الله يشافيه، الله يشافيه كاع جميع المرضى يا ربي امين، تشافي وتلعافي. واللي صحيح الله يسهل عليه، الله يعاونو. الناس اللي ميتين الله يرحمهم، الله يرحمهم ويوسع عليهم والدينا ووالديكم وجميع المسلمين يا ربي امين. هذا هو اللي كان الاخوان، خير ديال الله سبحانه وتعالى. اللهم لك الحمد ولك الشكر، كنحمدوك يا سيدي ربي وتنشكروك. اخوان الله يجزيكم بخير، دعاوي ديال الخير، الله يكبر بكم. اللهم لك الحمد ولك الشكر. الواد ديال تاكوش، تاسيف تاكوش، اللهم بارك وزيد في ذلك الخيرات ديال الله. اللهم لك الحمد الاخوان، اللهم يسر ولا تعسر. اللهم بارك وزيد في ذلك. انتم الخير ديال الله الاخوان. الواد ديال تاكوشت، اسيف تاكوشت، يتمكن يحفظ ربي الخير. اللهم لك الحمد.